عليكم بيت رشك. عليكم السلام. شلون الصحة؟ بيت رشك، انتم البارحة هزيت العراق هز، انتم نايمين ومرتاحين والعالم كله تسولف ببيت رشك. شنو السبب عمي؟ شلون هالتشكيله؟ بس شلون التشكيلة؟ والله هي من ترجع لها هذا الشيء بصالح. نعم. ليش؟ لا، بجانب المنتخب. اي، احكوا علينا وسبونا بصالح العراق، يعني بصالحنا احنا عراقيين. احنا نتحملكم. إيه. نتحملكم حتى لو تغلطون، هذا اللي بداخلكم الضغط وغلطوا علينا، اهم شيء انتم عاطفيين. لاعبينا ما تضغطون عليهم. إيه. عندنا لعبه مهمة ويا السعوديه، لازم نساند احكوا على بيت رشك وعوف احكوا المنتخب. على بيت رشك، عوف المنتخب. اي والله. لازم نساند المنتخب بيت رشق والاتحاد. يتحملونكم، بيت رشق يتحملونكم، قلوبهم كبار بيت رشق. لا، شوف. انتم اخوتنا حتى لو لا، الناس من تحكي عاطفيين. إيه، عاطفيين. يعني خطيه هو يشوف المباراة. عاطفية بالمنطق، مضيع لي جزاء انا على قولة لا. عندي شو مسوي؟ يا عمي الشعر طاقة مثلا اوقف افكور طقت بالعارضه وقلنا والله ها احنا صدق لو احنا كان قولوا ضيعنا جزاء، هجمنا، ادينا. لا، بس هو احسن شيء سواه الجمهور، التهب بيت رشق تحمل- وعطاه المنتخب. أحسن شيء. وهذا الشيء حبيناه، لان ما نريد تضغطون على المنتخب. إيه. ضغطوا علينا، سبونا عمي، يلا قابلين، اهم شيء نحبون ايمن ونولد. عندنا مباراة مهمة امام المنتخب السعودي، لا حد يضغط على اللاعبين، لا إيه. تضغطون على رئيس الرابطة رجاء، لا تضغطون علي. هسه عفونا من الكلام استاذ بدر، عازمنا تاخرنا. يلا شلون معزومين؟ بالتشكيله، ناشرين تشكيله. اسمع. وهذا المهاجم. خل لكم شغله. زلزال الارض. لا، نبقى نساند المنتخب ونقول هيلا عليهم وهيلا هلا عليهم وهلا. بعد بحيلة. والله نفصل لعبه السعودية 12 تيشيرت، عافية عليك. وهالمرة أحسن. مكتوب عليهم بيت رشك. احسن، ليش؟ لازم أوه. نساند منتخبنا. وللعلم ان شاء الله، ان شاء الله اذا فزنا على السعودية راح ويا تلقونا سلام، باستوديو ويا الكاس. سلام. راح تلقونا باستوديو ما علينا بالكلام، يا سلام ويا سلام. نوب القوية الخسارة مال المنتخب ذبوها بجلدة بيت رشك، هم على اساس فاقرينهم وهم خسروا المنتخب. اي فرد نوب بعد هم سقطوا بشار الاسد ابو سوريا، هم سقطوه. اي هم بيت رشك القطعة والجسر، اي والمحاصصة عند بيت رشك. اي لا، هم بيت رشك الفجرة فرد نوب بعد طينوا الجماعة عطينوهم. اي خوش لقيت لكم مجموعة تحجون عليها. اي هم بيت رشك، هم الباقون، ها هم الفجروا بيت رشك. شيمهم الوادم، شيمهم بحذاك خوش لقيتوها اخوي، حطوها بعبة بيت رشك. اي هم كل شيء هم سووا، هم السبب. اي هم جوعوا الشعب العراقي كله. اي هم اي بيت رشك. ها شلون؟ ها شعلي مؤازرين حال حال اي واحد يروح يشجع. نعم الله علي، كل واحد عراقي شريف يشجع مثل بيت رشك. شريك بيت رشك شباب شري. ايه هم عندهم شادين كاتم ويصكون بالوادم. ايه بيت رشك، الشعب بالك، بيت رشك هم طينوا الوادم. شنو مشبقين ايمن حسين من رجليه؟ لا والله شادين عيون ايمن حسين. ها لا والله شنو نازل الملعب خلوا صبات. شنو بيت رشك؟ ايه بيت رشك، بيت رشك في والله عمي. ايه زوين تعال، شنو هاي اللبسه اليوم؟ لا والله. والعباس طالع تموت. اليوم عاجبنا. والعباس اليوم لبستك اقوى لبسه بيوم كلهم. وارد اروح العصير تايم. شو تسوي؟ الرصاصي. اشرب العصير مال تايم. انا عندي تشبير رصاصي. والعباس احلى زوين، احلى واحد شريك بيكم. هذا بدو مال كم مرة وين جايين؟ خلينا نشرب عصير وننسى الضوجه. يلا تعالوا. على حسابي، على حسابي. يلا افتح لنا اياها. على دبي. افتحها. اول مرة. وهسه الترند الترند. والله افتح. الله كويلي. البويا حتى بالكويت والله. هاي حصتي، هاي لا حد يجي يسال. طيبة؟ ماكو هيك حلاوة بعد ابد. طيبة؟ معجبكم؟ اهل الكويت قالوا لي جربها يم عصير تايم، وجيت هنا جربتها. تستحق الترند، والله تستحق العناية. والله. عجبكم بعد؟ والله هذا الطعم حلاوة. برتقال ناعم. هاي شنو هذا؟ هذا كاكاو شنو؟ زوين. ماكو هيك. بالقران. عضه عضه بعد عضه للمتابعين عضه. بس على السكة. الترامس يوم طيب. الترامس يوم طيب. هذا طيب هذا؟ ترامسيو.